بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أحبابي وأخواتي، أقدم إليكم اليوم تفسير رؤية الباراشوت أو المنطاد في المنام. ماذا يعني؟ بالنسبة للرجل، فرؤية الباراشوت هو بيطير في السماء دلالة على السفر خارج البلاد أو الانتقال لسكن آخر، أو ربما ترقية في الوظيفة. النزول من الباراشوت بيدل على الكرب والهم. سقوط المنطاد أو الباراشوت بيدل على الفشل والإخفاق في مؤهل دراسي أو علاقة عاطفية، أو عدم الحصول على وظيفة. ركوب الباراشوت والطيران به بيدل على تحقيق الأهداف والاستقرار والشعور بالأمان. أما الباراشوت التالف والمعيب بيدل على سوء الأخلاق وارتكاب المعاصي. هذا بالنسبة الباراشوت للرجل. بالنسبة للعزباء، فإن رؤيته إذا كان بيطير في السماء هي دلالة على تحقيق النجاح والتوفيق أيضا وعلى الحظ الجيد. إذا رأت أنها تركب الباراشوت دل ذلك على مشكلة سوف يتم حلها وتغيرات جديدة سوف تحدث بتغير حياتها للأفضل بإذن الله. صعود الباراشوت بيدل على علو شأنها وترقيتها. طول ما هو الباراشوت فوق في الصعود أو هو بيطير مع الرأي، هي الرؤية بتكون أفضل، يعني بيدل على علو الشأن والترقية في العمل إذا كانت الرأي يعني في وظيفة. بالنسبة دلوقتي لفتاة العزباء، فإن هذا بيدل على صعود الباراشوت بيدل على علو شأنها وترقيتها في العمل، وإن كانت طالبة دل على حصولها على درجة علمية زي الماجستير الدكتوراه. ربما دلت الرؤية على زواجها من رجل له مركز اجتماعي متميز. هذا بالنسبة لفتاة العزباء. بالنسبة للمتزوجة، إذا رأت أنها تطير بالباراشوت أو بالمنطاد مع زوجها فهذا بيدل على الاستقرار المادي والسعادة الزوجية والحب المتبادل بين الزوجين. لكن وقوع الباراشوت أو انفجاره بيدل على مشاكل وخلافات زوجية عكس الطيران خالص، عكس الصعود. بيكون بسبب يعني خلافات زوجية بيكون بسبب أحوال اقتصادية وانعدام الحب والتفاهم بينهما. النزول من الباراشوت بيدل على التفكك الأسري والمشاكل والخلافات العائلية. بالنسبة للمرأة الحامل، إذا رأت أنها لا تستطيع الصعود بالباراشوت أو رأت أنه قد سقط فقد يدل على تعثر الولادة. وإذا رأت أنه يصعد لأعلى بدون مشاكل دل على الولادة بسلام، وقد يدل على ولادة مولود ذكر بإذن الله. الباراشوت على الأرض قبل الصعود ماذا يعني؟ بالنسبة للمرأة الحامل يدل على ولادتها أنثى بإذن الله، وقبل الصعود يدل على الولادة الأنثى. لكن لو هو فوق في الصعود أو بيطير فهو بيدل على المولود ذكر بإذن الله. رؤية المنطاد أو الباراشوت للمطلقة، المطلقة أو الأرملة هو بيدل على المكانة العالية إذا كان في الصعود وتحسن الأحوال المعيشية وزوال الهموم. في سقوطه يدل على الهموم والمشاكل. في صعوده الأعلى بيدل على الاستقرار النفسي، يعني إذا رأت أنها تصعد مع شخص مجهول المرأة المطلقة أو الأرملة قد يدل على زواجها مرة أخرى. ركوب الباراشوت في المنام بيدل على نهاية المشاكل سواء كانت مشاكل زوجية أو عائلية وتحسن الأحوال الاقتصادية. وركوبه بيدل على تحقيق الأمنيات وتحقيق النجاح وزوال الهم والكرب. رؤية الباراشوت في المنام هو دلالة على الشعور بالسعادة والهدوء النفسي والحظ السعيد وإيجاد فرص عمل عديدة وتحقيق الذات، وكل ذلك إذا كان يطير بصورة صحيحة. إذا كان في الصعود ويطير بصورة صحيحة وما حصلوش أي حاجة، وإذا كان يطير بصورة غير صحيحة يعني حصل تلف انفجار فيه، هذا بيبقى عكس تماما، يعني بيدل على ضياع الوظيفة، فسخ خطوبة، مشاكل عائلية والاجتماعية لا قدر الله. ورمز الباراشوت في المنام بيدل على تحقيق الأحلام.
إذا كان في الصعود على الاستقرار والسعادة، يدل على السفر والانتقال، يدل على أيضا النزول من الباراشوت دلالة على المشاكل والهموم، صعوده بيدل على علو الشأن وقد يدل على زواج الفتاة العزباء. أحبابي وأخواتي، أتمنى أن يكون التفسير قد نال إعجابكم. لمتابعتي دائمة بقناتي فسر حلمك مع علا، اشترك في القناة، فعل زر الجرس، اختار الكل، والضغط على زر اللايك ليصلكم كل جديد. تحياتي لكم جميعا.